Salut les amis, salut les amis. لبست col roulé على خاطر بالرسمي ضربتها قد قد انا باش نطيب un poulet à la portugaise. En fait, c'est une recette que j'ai trouvée sur le net il y a très longtemps et je l'ai un petit peu adaptée à ma façon et franchement, elle est très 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 facile. Et si vous avez l'occasion de faire la marinade, la marinade, la marinade, la marinade la veille, ça sera extraordinaire. تزيد دجاجة السامبيب وتشرب بالقدا اللفاح نتاعها. C'est trois fois rien. طيب تقعد ساعة ونص هكاكا في ال four، اما بنينة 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 بنينة، ما عندكمش فكرة. كانكم une grande famille، اعمل دجاجتين على خاطر تبارك الله يرحلوا بها. و مهدي ماهوش في الدار، donc مش باش يصورني وانا قاعدة نطيب، donc باش تشوفوا كان يدياتي ودوي فراتي فرحانة بيهم، اما يظهر لي باش يتزبلوا توا بالتطيب. C'est pas grave، لعيونكم. يلا je commence. سالوني نطيب حلال والا مش حلال. انا نشري حلال وذنوهم على رقبتهم. انا جايشتي حلال كانها حلال يا حبذا، كان غشوني ذنوبهم على رقبتهم. L'étape نتاعي الاولى، نشد الدجاجة نتاعي. انا ديما نقصها كي من هكايا باش نحطها في قصعه كي من هكايا باش نعصر عليها القارص. نص القارصه هذيا باش نعصرها عليها بالقدا بالقدا، باش نصب عليها الخل l'équivalent تاع كويستي. وريتو نص القارصه هذيا اللي عندي، ناخو ملح احرش، نغطس في الملح الاحرش ونبدا نحك فيها الدجاجة كي من هكا، نبدا نحك، نبدا نفرك فيها. انا نحب نحي منها الصفوريه الكل ونبدا نحك. كيف نكمل نحك الدجاجة بالقدا بالقدا، نحكها معناتها partout partout، نشللها. تويكا الدجاجة نتاعي من حكيتها بالقدا ونشفتها وحطيتها لهنا اهي. توا باش نحضر لها ال marinade نتاعها. ال marinade تبعوا معايا بالقدا. حاجتي كاس زيت، de l'huile végétale، باش نزيد عليه كاس تاباسكو. شو انا نمشي نشريه من عند اوبيوتك الحانوت اللي وريته لكم المرة الاخرى، نشريه en gros على خاطر نحنا نطيبوها برشا الدجاجة هذيا. نشري فرانكس هذيا Red Hot، تلقاوه في اي supermarché موجود. ونزيد عليها فلفل اكحل، ونزيد عليها ريتو l'ail هذايا نشريه خاطر الدجاجة هذيا مانيش باش نقعد كل مرة معناتها نقشر ونرحي برشا. نشري l'ail هذايا وحطيت منه زوز مغارف ونص كبار، vraiment معبين بالقدا بالقدا قد ما تحط ثوم وديما شوية. ونزيد نحط مغارفه كبيرة نتاع فلفل احمر، شو قاعدة معبيه. ونزيد نحط ملح. رشه 2، نخلط. Et je mets au micro-ondes pendant 1 minute et demie, 2 minutes. انت وال puissance نتاع ال micro-ondes نتاعك. ال marinade نتاعي بال micro-ondes هيا هكا دخلت في بعضها بالقدا بالقدا. حطيت papier parchemin في البيركس نتاعي باش je vais le tasser voilà. وباش نشد الدجاجة نتاعي وباش نحط عليها la marinade partout partout، كيف نقول لكم partout partout، من داخل من داخل من برا معناتها من العنق من داخل من اللوطه sous la peau partout. انا je pourrais pas le faire en tenant le téléphone, donc je vous laisse le soin de le faire نتوما. انا je vous reviens après après l'avoir badigeonné comme il faut. هكا تهزوا la peau وبالكدا معناتها تفركوها كيما فركه الصابون. هيا الدجاجة حاضره باش تمشي لل four. توا باش نغطيها بال papier d'aluminium les 45 premières minutes مغطية et les 45 dernières minutes à découvert، على خاطر نحبها تطيب بالقدا بالقدا قبل ما تتحمر، خاطر كان نحطوها ساعة ونص وهي مغطية ما تحمرش، وكان نحطوها ساعة ونص وهي مش مغطية تتحرق لنا من الفوق. Donc 45 minutes، حطوا ال timer باش تطيب بالقدا بالقدا من الداخل. ما تخافوش، باش تقعد juteuse، ومن بعديك نحيو لها ال papier d'aluminium ونخليوها تتحمر من الفوق. Au four. Et voilà notre magnifique poulet à la portugaise. Il est prêt.